شنو فائدة ال del method؟ على العموم، فائدة ال del method هي اللي تخلصك من ال garbage collected. ال garbage collected عادة يكون في حالة تعاملك مع ال socket object وال file object. لما نتكلم عن socket object، نقصد ال socket object ال network. ال network مثل ما هو معروف، هناك عمليتين، الأولى هي ال open connection والأخيرة اللي هي ال close connection. فهنا تبرز فائدة ال del method، إنه تقوم لك بعملية ال close connection. كذلك نفس العملية بالنسبة لل file object، هنالك عمليتين، العملية الأولى اللي هي ال open file والعملية الأخرى اللي هي ال close file. فهنا تبرز عملية ال del method. بغير هذا الموضوع، من غير الموصى به انك تستخدم ال del method، وانما تقوم بهذه العملية manually. نفس الحالة، يعني نفس الحالة إذا كانت بال socket object وال file object، يفضل أنك تقوم بها manually وما تترك العمل تقوم بال del method. على كل حال، نحن راح نعطي example على ال del method، بس مثل ما قلت لك، إذا أنت تريد تستخدمها فراح تكون أنت تتحمل المسؤولية بحالة استخدامها، تسبب لك احتمال مشاكل. في حالة إنه ما تستخدمه هو هذا الأفضل يعني. على كل حال، نبدي بالمثل. المثال مالتنا هو عبارة عن open file and close file. راح نسوي class راح نسميه open file. هذا ال class file name أو file path. ما أعطى أي شيء أفضل. عندنا file self file. self file هذه attribute، راح تكون هذه ال attribute راح نخزن بها ال object file الناتج عن open as path join function. join function تاعي معروفة، تاخذ os، تعمل لك message، يعني ممكن تطلع عليها بال Python library، تعمل لك message ل two string حتى تخلي لك بيناتهم شارحة slash. Okay، get هذا ال current directory. ثاني شي، احنا ممكن نعطي file name اللي هو names، اسمه names python، نتأكد من عنده names python intermediate. Yeah، صحيح، name python. Okay، ال mode اللي هي R plus. كيف؟ Okay، so هنا اللي صار عندنا شنو؟ هنا يعني عملية بسيطة جدا، اللي هو اللي صار عندنا هو عملنا راح نفتح الملف اللي اسمه name space ونخزنه على شكل object file، نخزنه على شكل object file ضمن ال attribute self dot file. طبعا ال self هنا مثل ما هو معروف بال object oriented programming هي إشارة لل object. هنا راح del، okay، del function. ايش راح نسوي هنا؟ مثل ما قلت لك احنا هي راح تختص بعملية ال garbage collected. بالنسبة لي هنا ال garbage collected عندنا هنا اللي هو ال close file. هنا سوينا open file، فال del راح تكون وظيفتها عملية تسوينا close file. فعندنا self. File close function. Okay، ولما سوينا close لل file object راح نحذف ال object اللي هو CL file. Okay، فهاي وظيفته. بس العمل مالتنا كمل، فتحنا، سوينا open file، استخدمنا ال del حتى سوينا close file. هاي هي عملية الفائدة من ال del method. هي مفيدة، يعني ممكن انت تستخدمها اذا تريد تستخدمها، يعني اجبرت تستخدمها، فممكن تستخدمها فقط مثل ما قلت لك بال socket object وال file object، بغير مكان لا. وحتى بال socket object وال file object اذا تقدر تشتغل manually فالافضل تشتغل manually، افضل تشتغل manually، يعني ممكن يسبب لك مشاكل. على كل حال احنا لين نريد نوضح هذا فنذكر مثل def main حتى نتأكد، هو ما متأكد من شيء، وانما اريد اشوفك انه هذا ال object file موجود. فراح نسوي new file، open file، نسوي print، راح اسوي print new file، file variable. Okay، if main، oops. Okay، let's save it، let's run it. مثل ما قلت لك ان انا صار عندنا مثل هذا ال main files على شكل object ضمن هذا ال address ضمن ال memory. ان شاء الله يكون عجبك الفيديو. ان شاء الله بال episode القادم اذا شفنا اكو تفاعل راح نتكلم على ال class operators وال custom classes. موضوع جدا مهم وبيه افكار كلش حلوة، ممكن تخليك تعمل تخلق classes جدا متطور وتستفاد مما يسمى بال magic methods اللي احنا شرحنا فقط بس ثلاثة. ان شاء الله نكمل البقية بمجموعة ال episodes اللي مقدمة على اليوتيوب. مثل ما تعرفوا هي الفيديو free، مجاني، فإذا عجبك الفيديو اعمل like، إذا ما عجبك الفيديو اعمل لنا أي feedback ممكن يساعدنا، ممكن نضيف، ممكن أنت تضيف لنا معلومة، ممكن احنا غلطنا في توصيل معلومة، ممكن أنت تضيف هاي المعلومة، واحنا يعني عملنا هالفيديو من أجل يعني تلاقح الأفكار بيننا وبينكم، مو على أساس إنه أنا مدرس وأنت تلميذ، لا، هي عملية تلاقح أفكار. أنت لديك أفكار، أنا لدي أفكار، ممكن نطور هذا ال project البسيط حتى تكون الفائدة أفضل وأعم. شكرا جزيلا، وفي episode جديد إن شاء الله.